اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الفل. بداية أسبوع سعيدة ومريحة على الناس الكل. ربي إن شاء الله يفتح عليكم، ربي إن شاء الله يرزقكم، وربي إن شاء الله يرزق كل ولية الذرية الصالحة، وربي إن شاء الله يهدي بنياتنا ويهدي وليداتنا، ولا تخفف لهم عقل ولا تزلل لهم أقدام ولا تمشيهم فينا دم. بركة هالليلة المباركة يا ربي، واحنا في شهر فضيل، شهر مولد النبوي الشريف، سيد الخلق أشرف المرسلين عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا على حبيبكم المصطفى. إن شاء الله تكونوا مشيتوا خطوة باهية في الختمة متاعكم باش نوصلوا بها إن شاء الله ليلة المولد النبوي الشريف. ربي إن شاء الله يفتح بصيرتكم الناس الكل. بنيتي هذه قالت لي يا تتا كيفاش تعمل التاي بالحليب. قلت لها الله يبارك وتوا نوريك التاي بالحليب. خذينا هنيه جميلة صغيرة على خاطر انا وتوتو زوز فناجل برك، على خاطر هو التاي هذا ما يتقعد، تعملوا تشربوا. حطيت فيهم مغرفه ماكله سكر. هذا راهو ما هوش المصري، هذا علمتهولي جارتي تركيا، هذا مش المصري، هذا راهو التركي. مش نكرملوهم يكون زوز مغيرفات هكي مغيرفة السكر مش نكرملوها، خاطر انا وتوتو بحساب مغيرفة سكر. اكاو المصري يعملوه بحليب البودرة ولا بحليب النستلي ولا كل واحد كيفاش يحب، اما هذا هو التركي الحقيقي. اش عندنا هوني؟ عندنا هوني عويد قرفة، عندنا هوني زوز عويدات شركة، وشوش ورد تكون فرشكة، او كي شوش ورد تكون فرشكة. عندنا هوني مغيفة تاي احمر. هذه السكر متاعنا كرمل، شوفوا ها اوكي، ما تخليوهش عاد حتى يتحرق، دوبا يكرمل. اوكي ها دوبا يكرمل. وتوا باش نصبوا هيك زوز فناجل الحليب. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. هكا صبيناهم وباش نحطوهم يتحلوا شوية، خاطر مش صب الحليب مش يوليو لكم كيف الحجرة. اش عندكم فيهم؟ خليه توا يتحل. اوكي سيتحل. توا اش باش نعملو؟ باش نحطو هيك عويد القرفه يغلي حتى لين يشبع، الوريده تغلي حتى تشبع، عويدين الشركة يغلي حتى يشبعوا، والتاي يغلي حتى يشبع. التاي الاحمر راهو ما يتغسلش، ما يتغسلش التاي الاحمر ما يتغسل. توا هذايا اوكي كيما تراو فيه هيك، تو باش نحطوه يغلي على الاقل ربع ساعة. خلينا نكملوهم بعد كيف يطيب نوريهولكم. يغلي قريب ربع ساعة وبعد نصفيوه.